الحالكين. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يقول الحق ويهدي إلى سواء السبيل. وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله، سيد الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وأتباعه أجمعين. أما بعد، فقال تعالى: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. صدق الله العظيم. إن الله تعالى أوصى عبادته المؤمنين بذكر له في كل حين وآن وفي جميع الشؤون والأحوال. قال: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا، لأن الإنسان إذا كان قلبه ولسانه في ذكر الله يتحسن بحسن حصين ويلجأ إلى معقل متين، فليأمن من غوائل الشيطان وتصرفاته، كما جاء في الحديث عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الشيطان وادع على قلب ابن آدم، فإن ذكر الله خنس، وإن نسيت قلبه فذلك وسواس الخناس. أحبتي في الله، أبتعدوا كل الابتعاد عن الغفلة والغفلة، فإن الغفلة عن ذكر الله أصل كل الخطيئات ورأس جميع السيئات. فإذا كان للإنسان يتغافل عن ذكر الله يتسلط عليه الشيطان ويلقي في نفسه وساوس المعاصي والسيئات حتى يفرقه في بحور خطايا والأثام من قمة الرأس إلى خمس القدمين، ويلجأ من الخاسرين الهالكين. فقال الله تعالى: ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيد له شيطانا فهو له قرين، وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون، حتى إذا جاءنا قال: يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. إخوتي في الدين، يلزم على كل أحد من الناس أن يستحضر الله وشانه وكبرياءه وجلاله وعظمته، وفي المجالس والخلوات وفي المساجد والأسواق، وأن يراعي سنن الرسول صلى الله عليه وسلم في كل عمل من أعماله وفي كل شان من شؤونه، وأن يهتم فيه بالهدية المباركة الماثورة من الرسول صلى الله عليه وسلم. سيحالفه التوفيق والنصر والتأييد من الله تعالى. قال تعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. إذا أمسك الذاكر عن الذكر أمسكت الملائكة. سئل ابن القيم: إذا أنعم الله على الإنسان بنعمة كيف يعرف أي فتنة أم نعمة؟ قال: إذا قربته إلى الله فهي فتنة، وإذا أبعدته فهي فتنة. شكا رجل إلى الحسن البصري فثبت في قلبه، فقال له: أذبه بذكر الله. ما تناعم المتناعمون بمثل ذكر الله، وما توفيقي إلا بالله. ما شاء الله، جزاك الله. الله